لو حضرتك مواطن مصري يبقى الكلام ده ليك، اسمع كويس وركز فيه لأن اللعب أصبح على المكشوف. يومين خرج علينا حاخام إسرائيلي في الإعلام العبري وقال في خطبة تم نشرها على كل مواقع التواصل الاجتماعي والإعلام العبري بعنوان اضربوا المصريين بالمصريين، وفضل يتكلم عن نبوءة في التوراة بتقول إن مصر مش هتكون لبني إسرائيل إلا إذا افتعلنا فيها الفتن بأن يقوم المصريين على بعضهم البعض فيقضوا على أنفسهم. فالحل الوحيد إن احنا نضرب مصر بالمصريين، لأن كلهم عارفين إن السيسي داير مصر بمئات المليارات علشان خاطر يسلح الجيش وخلي المصريين يعيشوا في أزمة اقتصادية ملهاش نهاية، وإن المصريين مستائين من غلاء الأسعار والأزمة الاقتصادية. فلازم ندعم ثورة مصرية تعمل على نشر الفوضى ونستغل انتشار الفوضى وندخل سيناء ونستولى عليها بما فيها من أسلحة، وبكده نبقى أمنا دولة إسرائيل من كل الاتجاهات ومن كل الحدود. ويجب على الإعلام الإسرائيلي والإعلام المعادي الخارجي أن يدعم هذه الاضطرابات الشعبية ضد الدولة المصرية وضد السيسي وضد الجيش. فخلي بالك المؤامرة مستمرة ضد مصر والعدو على الأبواب، ومنتظر قرارك أنت كمصري إنك تثور وتقوم بثورة وتنشر الفوضى. فالحل الوحيد لإفشال هذه المؤامرة هو التلاحم بين الشعب والجيش والقيادة المصرية لإفشال هذه المؤامرة والتصدي لها. طب إزاي؟ بنشر الفيديوهات الوطنية والتعبير عن انتمائك لبلدك ولجيشك، وأن الرد الشعب المصري سيكون قاسيا للغاية إذا حاولت إسرائيل المساس بحدود مصر الشرقية، وأننا لن نفرط في حبة رمل من رمال سيناء، وأننا نعلم جيدا مخططكم وجاهزين للرد عليه، لأننا لو مش هنقدر نحمي سيناء نروح نموت أحسن. ورسالتي ليك كمصري بلاش تكون محايد في انتمائك للوطن، فالحياد في حب الوطن خيانة، والسكوت في الدفاع عنه ضعف وذل ومهانة. دافع عن وطنك بكل جرأة